السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا صباح الورد، يا صباح الفل، يا صباح الياسمين على كل حبايبي الحلوين اللي مشتركين واللي مش مشترك معانا يشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد. كل سنة وانتم طيبين يا طيبين، رمضان كريم ويا رب يجي عليكم وعلينا بألف خير وصحة وسعيدة. النهاردة عملت قرص للسحور، اللي هو يتقال عليها قرص فلاحي أو كوماج أو ما هو ما بيتقالش عليها غير الحاجتين دول. قشطة. كنت عاملة لكم الطريقة قبل كده كذا مرة، والنهاردة صورتها بس عندي مشكلة في التليفون، تقريبا بيمسح مقاطع لوحده. يعني الفيديو اللي فات انا اسفة جدا ان انا ما نزلتلكوش النهاية بتاعة الاكل بتاعة الفيديو اللي فات، كنت مصوراه برضو واتمسح. مش عارفة والله بجد اعمل ايه، بس قدر الله ما شاء فعل. كل سنة وانتم طيبين وربنا يخليكم ليا ويديمكم نعمة في حياتي. بحبكم جدا جدا جدا، وعايزة اقول لكم ان في الله بحبكم جدا من خارج مصر ومن داخل مصر. يا رب تعيشوا ليا ويخليكم ليا طول العمر. يلا بقى ندخل على شركة يومياتنا. عامله لنا عروض وخصومات وتخفيضات لكل ست بتفتح شغل في بيتها وتاكل لقمتها بعرق جبينها وبالحلال. قشطة قشطة. الشركة دي عامله لك الشهر ده عروض تخفيض جامد جدا اكتر من كل شهر عشان رمضان. خلصت بقى انا، يعني هسيب لك رقم الباشمهندس محمد في اول تعليق مثبت. زي ما انتي ما شفتي الطريقة بتاعتي الحلوة قوي دي، القرص بتاعتي ما احتجتش مردانه ولا نشابه ولا اي حاجه خالص. بططتها بايدي وغطيتها وحطيتها على قماش يكون نضيف، وسبتها شويه يعني تاخد وتدي بشكل ودي، تختمر شويتين كمان. بعد ما اختمرت نص سيكه كده قشطه. بس دخلت بقى الحتتين 3 دول كانوا حته دهنه كده، كانت في اللحمه. كل سنة وانتم طيبين بقى يا جماعة. انا عايزة اقول لكم بصراحة، يعني بصراحة والله والله الواحدة فينا ما بتحس يعني ان هي شبع. انا بصراحة انا عن نفسي بحس بشبع كده رهيب مع السمك. مين فيكم زيي؟ انا من عشاق الاسماك والفسفور. والله العظيم. حطوا لايك بقى، وكل سنة وانتم طيبين يا طيبين، ورمضان كريم ويجي عليكم وعلينا بخير وصحة وسعادة. سبتهم كده ينزلوا كل السمين اللي فيهم في شوية زيت وحبهان يا جدعان وورق اغار ومستكة. قول لهم بصوتك. احمد بيقول لكم حطوا لايك. يلا كل سنة وانتم طيبين. وهتسيبيها تشوحيها شوية، من ألذ وأطعم حتة لحمة هتاكليها بالطريقة دي. جربي وشوحيها كده الأول، وبعد كده حطي عليها همسة سكر جميلة كده اهو، علشان ما تاخدش معاكي سوا. تحطي عليها 3 بصلات أو بصلاية زي ما انتي حابة، وليمونة زي ما هي. وجربي الطريقة دي مش هتندمي أبدا أبدا أبدا. كنت خلصت بقى وبططت يعني وشلت العجينة على جنب. قلت على ما اخلص باقي الاكل باقي الفطار، يعني هروح اقعد قدام الفرن واخلص. والله انا قمت بعد اذان المغرب مأذن، يعني كنت بشوف اللحمه استوت ولا لا، لقيتها خلاص داخله على السوا خالص. حطيت القلقاس. انا اسفه يا جماعه. قلت اعمل انا بحب القلقاس جدا، واكتر واكتر لما بيبات. قلت انا تاني يوم ان شاء الله، يعني ان شاء ربنا بفضله، ناويه ان انا لو فاض اكل النهارده هشيله لبكره، وهجيب سمك. في عندي اللي ما مش بياكلوا سمك، يعني هياكلوا الاكل اللي موجود بقى. يعني عادي يا جماعه، مش عشان رمضان بقى كل يوم لازم نكلف نفسنا. لا، اي حاجه موجوده في البيت دبري حالك ودبري نفسك كده على قد ما تقدري. المهم حطيت القلقاس بعد ما اللحمه دخلت في السوا نص تسويه سيكه بسيطه كده. ده كان سلق، كنت غسلاه ومظبطاه وحطاه في كيسه مكيساه، حطاه في الفريزر. طلعت حته منه كده. انا مش يعني، هما الولاد عندي مش بيحبوا الشوربه خضراء قوي كده. انا بشوف ناس بتحمصوا في الثوم والزيت لا انا ما بحب، يعني ما بيحبنيش كده. بلاش اقول على نعمه ربنا ما بحبهاش. احنا كلنا يعني اتعودنا على كده وبقينا بنعمله كده دايما يعني. قشطه قشطه. صلوا على النبي وزيدوا النبي صلاة ووحدوا الله واستغفروا ربنا كتير يا جماعة. الأيام اللي احنا فيها دي أيام خير وبركة وسعادة. شوفوا اللخبطة بتاعتي، كنت أحط الغطا الصغير في الغطا الكبير. الله يكون في عوني والله. بس يا حمودي الله يكون في عوني ويقويني على اللي أنا فيه. حطيت معلقتين حلوين كده من السمنة. دي السمنة جنة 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 والله. حلوة يا جماعة، صدقوا طعمها حلو في الأكل بصراحة. يعني أنا كنت بستخدم المدينة والحلوب،
فبصراحة يعني الحلوب اوفر دوس، والمدينة برضو نفس الكلام. فقلت اريح شوية واشتغل بجنة وزيت. هي مش هتقول لا على فكرة، يعني اي حاجة هو اللي موجود في بيتك اشتغلي بيه وشغلي نفسك في شهر رمضان ده. كل سنة وانتم طيبين. عايزة اقول لكم ان انا بفطر من هنا واقول يا لهوي انا على اللي بيجرالي. مش عايزه اقول لكم القولون مظبطني ومروق عليا على الاخر. قلت اعمل لهم شويه رز بشعريه مع الاكله الجميله دي. بصي مش عايزاكي تفتكسي كتير وتتعبي نفسك كتير في رمضان، لان انتي مجرد ما بتقفي تعملي الفطار بتبصي تلاقي نفسك المغرب هيأذن عليكي خلاص، بتفطري وتصلي التراويح، العشاء والتراويح، وشكرا دخلنا في السحور. الوقت بيجري، يعني احنا الوقت بيجري. قلت هعمل لهم شويه خشاف حلوين. امبارح كنت عامله كنافه، كنافه نافه نافه، وكان فايض من الكنافة صينية الكنافة بتاعت امبارح، وجات لي صينية كنافة قبل الفطار بما فيش وقت بسيط جدا، جايه لي من اختي وحبيبتي وروح قلبي. اختي بعتت لي صينيه كنافه، هي استاذه ورئيسه قسم في الحلويات بصراحه، اشهد لها. يعني احنا كلنا بصراحه بنعرف نطبخ وبنعمل حلويات، بس اختي اشهد لها في اعمال الحلويات، استاذه استاذه استاذه. اه والله العظيم، كل سنه وهي طيبه هي وولادها، وربنا يخليهم كلهم ليا، متحرمش منهم ابدا يا رب العالمين، ويخلي لكم حبايبكم ويفضلوا جنبكم العمر كله. في حد دخل لي في الكومنتات وقال لي ان انا الفيديو اللي فات انت كنتي بتدعي وبتحاسبيني بحرقه قوي. بصوا يا جماعه انا ما بحبش الظلم، الظلم ظلمات يوم الدين. الواحد بيعيش عمره، روح لمحمد، لا الواحد بيعيش طول عمره مش بيحب الواحد يظلمه، او خلاص بقى يا احمد بطل بوز بقى، او بيحب حد يجي عليه. يعني الواحد فينا عايش في الدنيا دي، مش هنعيش طول العمر بقى ان احنا نبقوا مظلومين، يعني حرام. الرحمة حلو، الرحمة حلوة، فالظلم ظلمات ليوم الدين. المهم غسلت بقى البلح بتاعنا، قشطة. هنسيب بقى القلقاس مع اللحمة ياخد ويدي بشكل ودي زي ما احنا شايفين كده اهو. وهنعمل بقى ايه، هنعمل الخشاف. ما خليكي واقفة، ما تبقيش مقيدة بحاجة واحدة بس تعمليها، لا شغلي نفسك في كل حاجة عشان تبصي تلاقي نفسك ان انتي وقت الفطار ما زنقكيش، تكوني مخلصة كل حاجة من بدري. قشطة قشطة. انا عملت الخشاف، وهعمل معاكم دلوقتي العصير، وهعمل كل حاجة، وهدخل قدام الفرن ابقى سايبة كل حاجة خالصة مخلصة. وطلعت تين، وانا بحب اقطع المشمشية وبحط القراصية على عددنا، كل واحد 2 او كل واحد واحدة على حسب يعني ما احنا ايه. يا جماعة اللي بيبعت على الواتس حاجة ما يبعتش دلوقتي، انا بسجل فيديو، ناقصة رخامة. تمام. بس والتين برضك يا جدعان، بصي حاولي ان انت تدبري نفسك، مش تحطي التينية كلها زي ما هي الواحده بوحدتها كده هيفشخر وهيبقى مش حلو خالص في الميه. وانصحك تبليه الاول في ميه، وبعد كده تصفيه من الميه وتفضي في الاطباق بتاعه الخشاف بتاعتك، وتحطي عليه اللبن والمكسرات والبندق والفستق وعين الجمل. لو عندك، ما عندكيش حطي الزبيب وجوز هند وخلاص. اه والله العظيم مش اكتر من كده. ده بقى عرق سوس كنت حطاه في شال ابيض، وكنت مبيتاه في التلاجة، ولازم تعصريه العصرة دي لان هو اصلا بيبقى تقيل اهو زي ما انتوا شايفين. بس وهتنفضيه بقى في الباسكت بتاع اعزكم الله القمامة، وبعد كده تغسلي الشاشة دي بمية وكلور وتبقى قشطة كده، وتشيليها للعرق سوس. عرق سوس شفاه وخميرة، عرق سوس شفاه وخميرة. عايزه اقولك ان انا ما كنتش بشربه اساسا خالص، ما كانش بيحبني نهائي نهائي نهائي. انا اللي بموت فيه وبعشقه كده التمر، تمر هندي. اه والله. فالعرق سوس ده انا ما كنتش بشربه خالص، بس يعني حد قال لي ان هو كويس ومفيد يعني، فقلت اشربه. يعني بصوا احنا لازم نغير كده وننوع ونطور من نفسينا. ادري ادري لا، اعمل له الحاجه دي. تمام. بس فقلت وانا بحبك يا روح قلبي، خلاص. فقلت بقى هدوبه كده، مش كل شويه بقى هجيب الخلاط وادي الخلاط هاتي الخلاط. الخلاط دلوقتي انا هجيبه، كان عندي برتقال كنت حطاه في التلاجة، قلت هجيبه برضو دلوقتي وهعمله معاكم. المهم صلي على النبي، مين فيكم بقى كده سرحانه وما حطيتليش لايك لحد دلوقتي؟ لقيته مش هيكفي. يا بت ما تعنديش نفسك يا بت يا ام مخ ناشف.
يا اما مخ ناشف يا بنتي يا نانا، يا اما مخ ناشف. هلاقي شويه سكر في الاخر كده، معلش اللي يقع منك ما تدوريش عليه. عايزه انصحك نصيحه لوجه الله، اوعي حاجه تروح منك ولا تقع منك وتزعلي عليها او تندمي عليها. اللي يقع منك ما تدوريش عليه يا بنت عمي، على طول كده الدنيا دي. اوعي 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 تفكري في حاجه تروح منك او حاجه تضيع منك او حاجه انت عملتيها وللاسف انت فاكره ان هي كانت هنا وهناك وتندمي عليها في يوم من الايام. لا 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 خالص، اوعي تندمي على اي حاجه. خلي بالك اختيار ربنا بيبقى كبير ليكي جدا وحلو قوي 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 قوي. وانصحك نصيحة لوجه الله، خلي املك في ربنا كبير، وخليكي مسيرة ليس مخيرة. يعني خليكي ماشية كده، اللي ربنا يكتبهولك واللي ربنا عايزه يحصل ليكي ويحصل معاكي، خليكي قولي الحمد لله، قولي الحمد لله ونعم بالله، وصلي على النبي وزيد النبي صلاة، واطلبي من ربنا الحب والصدق، وربنا يرزقك بابن الحلال او ببنت الحلال اللي يرزقك بيها، تكون طيبة وأصيلة، وما تدورش على فلوس، وما تدوريش على واحد يكون معاه فلوس علشان تقولي مثلا ده هيبقى سند ليا وبفلوس والكلام ده كله. لا بس يا احمد، لا سيبك من الكلام ده خالص خالص خالص. لا فلوس بتنفع ولا حاجة بتنفع، صدقيني والله النافع ربنا. واحسن حاجة الكلمة الطيبة، وان هو يكون عارف ربنا ويتقي ربنا فيكي. لو خدتي راجل شاب ما بيعرفش ربنا او راجل ما بيعرفش ربنا، استحالة هتكملي حياتك معاه، استحالة استحالة استحالة، وهتتعبي في حياتك جدا جدا جدا. فخليكي كده عندك يقين بالله ان انتي خدي الزوج الصالح انه يكون عارف ربنا علشان يتقي ربنا فيكي. لو اتقى ربنا فيكي هتعيشي حياتك زي الفل، بصفاء ونية صافية كده قلب مرتاح، ما يبقاش عندك مشاكل خالص. لحد دلوقتي بقى خلاص خلصت انا بقى الاكل والعصاير والكلام ده كله، وعملت الطشه بتاعه القلقاس. بس يا حمودي عملت الطشه بتاعه القلقاس. معلش يا جماعه انا اسفه ان احمد عامل دوشه جنبي، بس هو عشان بس عشان تعبان الفتره دي فمدلعاه شويه. المهم هو تعبان، هو بيقول لي انا مش بتدلع، انا تعبان. خلصت بقى كل حاجة كده ودخلت الحاجة في الفرن زي ما انتوا شايفين، وبقيت شغالة. انا قمت من قدام الفرن والمغرب بيأذن، وبعد المغرب، لا بعد المغرب والله مرضتش. حتى الولاد بيقولوا لي ماما نجيب لك تشربي ميه وكده او عصير، قلت لهم لا انا هخلص كل حاجه واقوم لما اخلص كله براحتي. بنضف الفرن بقماشه تكون متخصصه للفرن، يعني ببلها ميه كده وبمسح الفرن بيها من جوه. انا اسفه لو الصوره بتهتز او حاجه، لان يعني يعني التليفون ما كانش على الستاند وكان ابني ماسكهولي وما كانش عارف يصور كويس. صلي على النبي بقى وزيدي النبي صلاه، وحدي الله وقومي اشتغلي. مفيش حاجه صدقيني صايمه مش صايمه، الواحد فينا او الواحده فينا صدقيني بيبقى عندها قدره استحمال وقوه جميله جدا في الصيام. انا عن نفسي ببقى بسم الله ما شاء الله والله في الصيام يعني، لاني انا مش بحس بالصيام اساسا يعني بصراحه، لان انا اتنين وخميس طول السنه ببقى صايمه، فمش حاسه ان انا الموضوع اوفر معايا او حاجه، لا خالص يعني. بس فعايزاكي بقى تتفرجي على الفيديو شويه، وانا زعلانه منكم جدا انتوا مش بتشاهدوا الفيديوهات الفتره دي. انتوا ايه شغالين مسلسلات بقى والدنيا حلوه يا جدعان؟ ايوه رمضان رمضان، كل سنه وانتوا طيبين. بس حاولي كده بالنهار حتى وانتي شغاله في المطبخ، حطي التليفون وشغلي الفيديو بتاعي كده واتفرجي عليا حتى لو 10 دقايق ولا 5. يلا عامه انا بحبكم جدا جدا، وعايزه اقول لكم ان في الله بحبكم، ويا ريت بس نشوف الفيديوهات شويه الفتره دي، ولايك وشير وسبسكرايب في القناه. ويا ريت تدخلي كده القناه عندي تثبتي حضورك بكومنت جميل، وتقولي لي انتي من انهي مكان او حضرتك من انهي مكان، وايه اللي عجبكم في الفيديو النهارده، انهي وصفه انهي اكله اي حاجه حلوه. يا رب الفيديو يكون عجبكم وصينيه الكنافه الجميله والاكل بتاعنا. اشوفكم بقى في فيديو جديد، وادي الكونات جميل جدا. يلا سلام.